ليش يدخلون اطفال ويا اللاعبين للملعب؟ الموضوع بدا بيورو 2000 ووراها بسنه 2001 وتحديدا يوم 8/12 الفيفا وقعت عقد ويا اليونيسيف وسووا حمله بعنوان Say Yes for Children او قل نعم للاطفال، واعتمدوا هالحركه كدعم للاطفال بالعالم وضد التعنيف وضد التشرد وكل هاي الامور. بعدين هالموضوع بدت الانديه تطبقه، زين الانديه سوتها حبا بالاطفال، هو بس مو كلش، لان ملابس الاطفال قام ينحط عليها علامات شركات، وبهالحاله قامت تجي فلوس للانديه من الرعاة اللي على ملابس الاطفال، وايضا الفيفا بتجيها فلوس من هالحركه. وب2014 ماكدونالدز دزت 1408 طفل حتى يشاركون بكاس العالم بملابس عليها شعار ماكدونالدز. بس هالموضوع ما محتكر فقط على الاطفال، فبمره من المرات نزل نادي ساو باولو البرازيلي وكلابهم للملعب كدعم للكلاب وعدم اذيتهم واحتواء الكلاب السائبه. وب2015 بيوم الام العالمي لاعبين اياكس امستردام دخلوا كل واحد هو وامه للملعب، وبما يخص موضوع الاطفال فيدخلوهم ايضا كجانب لتحقيق احلامهم وحتى يتعودون على ارضيه الملعب والجمهور في حال رادوا يصيرون لاعبين بالمستقبل.